السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه ان شاء الله البروميير بارتي بالنسبة للايكولوجي. الايكولوجي واحد الموديل سهل بزاف، يعني تقدروا تفاليديوه بلا ما تكونوا حافظين، يكفي فقط انكم تكونوا فاهمين. كيفاش؟ انا نشرح لكم كيفاش. مثلا كيسولك مثلا يقول لك شنو هما الحوايج اللي نقدروا نديروهم باش نحافظوا على البيئة. وصافي هادشي انا مفهوم باين، يعني سؤال واضح. بطبيعة الحال ما يكون سؤال مباشر، ولكن ملي انت غادي تكون فاهم، يعني فاهم الايكولوجي علاش كتهضر، فغادي يجيك سؤال بسيط وغادي تقدر تخرج فاهمين. دونك نشوفوا واحد لانتروديكسيون ياك، وابخي ان شاء الله نشوفوا دي زاكسيون بوزيتيف كيديرهم الانسان، وغادي نشوفوا لي زوبجيكتيف ديال الايكولوجي اون جينيرال. وابخي ان شاء الله غادي نشوفوا لونفيرونمون، يعني البيئه ولا المناخ والمشاكل اللي كيعاني منها المناخ زعما ديال العالم. ومن بعد ان شاء الله على حساب واش يقدنا الوقت في هذا الفيديو ولا ما غاديش يقدنا، غادي نشوفوا لي ديفينيسيون مهمين بزاف. يعني ضروري كتلقى امتحان فيه على الاقل 2 ولا 3 ديال لي ديفينيسيون، كتكون عندنا ديك النقطه ولا 2 نقاط على حسب. دونك اول حاجه نشوفوا ان شاء الله هي واحد لانتروديكسيون ديال ليكولوجي. بالنسبه للايكولوجي، شنو هي ايكولوجي؟ هي لا كونيسونس دو لا ناتور دو غولاسيون ديال لي زانيمو ياك، معاياش مع السون ميليو. فاهمين؟ يعني ان هاد الايكولوجي هو واحد المعرفه ياك ديال طبيعه العلاقه ما بين الحيوان والوسط اللي كيعيش فيه، واخا يكون هذا الوسط انورغانيك يعني غير عضوي ولا عضوي. مثلا شنو هما الحوايج اللي انورغانيك يعني غير عضويه؟ باينه، بحال مثلا لي غوش. يعني ملي كنقصدوا انورغانيك ولا اورغانيك، يعني فيفون ولا نو فيفون. فاهمين؟ ملي كيقول شي حاجه نو اورغانيك، بحال مثلا لي غوش، بحال مثلا لو سول، بحال مثلا لو و اكسيتيرا. وشي حاجه اللي اورغانيك بحال مثلا دي زانيمو نيت، بحال مثلا لي بلون، بحال مثلا لي زاربر، المهم بحال هكا. فاهمين؟ دونك قلنا l'écologie شنو هي؟ وهي la connaissance de la nature de relations des animaux ou de animal avec son milieu organique et non organique. Ce sont donc les conditions de lutte pour la vie. يعني هي المقومات ديال الكفاح من اجل الحياة. فاهمين؟ اهم وكاختصار، فاليكولوجي هي ان سيونس تري فاست. شنو هي تري فاست؟ يعني شي حاجه اللي كبيره، شي حاجه اللي واسعه ياك. باغ اكزومبل ليكولوجي كتهتم مثلا بلوتود ديال لي ريلاسيون اورغانيزم افيك لور ميليو ياك، يعني كتهتم بالدراسه ديال العيش ديال الحيوانات كما قلنا. يعني كتهتم بدراسه العلاقه ديال الحيوانات والبيئه اللي فيها. مثلا اكتشفوا مؤخرا ان البلاصه اللي كيكون فيها العقرب ياك، الا حفروا فيها كيكون تلقاو فيه واحد المياه جوفيه صالحه للشرب، وكتكون مياه عذبه بزاف. فاهمين؟ دونك يعني كاينه شي حاجه ما بين دوك الحيوانات وما بين داك الوسط اللي كيعيشوا فيه. مثلا لقاو عاوتاني ان الماء اللي كيشرب منه الحصان كيكون نقي، واخا ما عرفتش فين يكون. داك الماء كيكون نقي وفيه مثلا املاح معدنيه ومواد عضويه اللي مفيده للجسم الانسان. دونك يعني هنا سبحان الله العظيم كاينه شي حاجه اللي باقي يمكن ما توصلش لها العلم، هو شي حاجه كيحسوا بها الحيوانات اللي حنا ما كنحسوش بها، ولا اللي كيعرفوها الحيوانات حنا ما كنعرفوهاش. دونك قلنا هو واحد ليتود دو غولاسيون دو زورغانيزم افيك لور ميليو. وقلنا ايضا هي واحد ليتود ديال الايكو سيستيم. ايكو سيستيم غادي نشوفوها ان شاء الله كديفينيسيون من بعد. دونك هنايا ان شاء الله غادي نشوفوا دابا لي زاكسيون بوزيتيف دو لوم سور لا بيوديفيرسيتي. شنو هي بعدا لا بيوديفيرسيتي؟ يعني التنوع البيئي. نسميوها التنوع البيئي باش اننا نفهموها اكثر. يعني مثلا سؤال، شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كيدير مثلا بنادم باش يحافظ على دوك الحيوانات اللي قريبه انها تنقرض؟ كاينين بزاف ديال الحوايج. مثلا ما كيبقاوش يخليهم يتصيدوا، كيولي ممنوع انك تصيد مثلا شي حيوان قريب انقرض.
كيحاول يدير لهم محميات خاصه بديك الحيوانات، كيحاول يعتني بهم، كيحاول كما تنقولوا بالدارجه يتهلا فيهم، هكا باش انهم ما ينقرضوش، فاهمين؟ دونك ما بين هاد لي زاكسيون بوزيتيف غادي نشوفوا انه كيدير مثلا لي كرياسيون ديال لي بارك اي دي سونتر دو لا ريبرودكسيون، يعني كي صنع لينا ولا كينشأ لنا مثلا حدائق ديال الحيوانات ولا محميات، وكيصنع لنا مراكز ديال التوالد ديال ديك الحيوانات، يعني كياخذوا الامشاج الذكري والامشاج الانثوي كيحاولوا انهم يديروا لها التخصيب باش هكا يولدوا اكثر وما ينقرضش داك النوع. من الحاجات الثانيه كيديروا عاوتاني لا بروتيكسيون اي لا بريزيرفاسيون دي فون اي لا فلور، يعني هنا كيحاولوا يحميو دوك الحيوانات البريه ودوك النباتات اللي قريبه تنقرض. دونك ما بين واحد وجوج شنو كنستنتجوا؟ يعني كنستنتجوا ان لوم كيدير لا بروتيكسيون ديال لا بيوديفيرسيتي، يعني كيحمي لينا داك التنوع الخلوي. بطبيعه الحال كاينين الناس اللي الله يهديهم كيديروا داك الصيد الجائر مثلا، كيلوثوا الغابه مثلا، كيتبوا في حرائق اللي بسببها كيموتوا بزاف ديال الحيوانات. يعني كما تنقولوا حنا اصلا بالدارجه كاين الناس حجر وطوب، كاين اللي كيهمو هاد الحيوانات انهم ما ينقرضوش، وكاين اللي ما كيهموش كما تنقولوا عنده زيد ناقص. دونك نكملوا لي برينسيپ اوبجيكتيف ديال ليكولوجي شنو هما. يعني ليكولوجي علاش كتهضر بعدا، ولا شنو هي ليكولوجي؟ ليكولوجي هي واحد لوتيد ديال لي سيكل بيو جيو شيميك. يعني شنو غادي نفسروا؟ يعني ليكولوجي فهي كتهضر لينا على مثلا واحد نقدروا نسميوها هرم، واخا تما كاين سيكل، ولكن باش تفهموا اكثر بحال داك الهرم الغذائي. يعني هنا تكون عندنا واحد الدائره ديال الحياه، مثلا العلاقه ما بين شي حاجه اللي طبيعيه وشي حاجه اللي هي بيولوجيك، وشي حاجه اللي جيولوجيك، وشي حاجه اللي شيميك، فاهمين؟ يعني كاينه تدرس لنا العلاقه ما بين هاد الثلاثه المكونات البيئيه. دونك لي برينسيپ اوبجيكتيف ديال ليكولوجي قلنا هي ليتود دو سيكل بيو جيوشيميك اي لا فلو دينيرجي كي انيمو ليكو سيستيم. يعني تيحاولوا يلقاو العلاقه ما بين شي حاجه اللي بيو جيوشيميك وما بين الطاقه اللي كتعطى داك الايكو سيستيم، يعني داك النظام البيئي. هادشي كامل ان شاء الله من بعد غادي نشوفوا بلي ديتاي. دونك لي بروبليم ديال لونفيرونمون، يعني المشاكل ديال المناخ الجوي، راه كنظن ان كلشي عارفهم. يعني التلوث، لا بوليسيون، لا ديمينيسيون ديال لا بيوديفيرسيتي، يعني داك قله ديال التنوع البيئي. يعني داك التنوع البيئي ما بقاش كما كان في الاول، يعني بزاف ديال الحيوانات انقرضوا. وعندنا لو شونجمون ديال شونجمون غلوبال، يعني تغير المناخ بصفه عامه، بحال مثلا الذوبان ديال القطبي الكره الارضيه مثلا سبب موت بزاف ديال الدببه القطبيه وموت بزاف ديال البطاريق. دونك هنا العدد ديال الذبابه والعدد ديال البطاريق بدا كينقص، وبالتالي يعني واحد النهار تسمع انهم مهددين بالانقراض. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا فيها لي ديفينيسيون مهمين بزاف. اذا هادشي اللي كاين، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي شويه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.